نقولوا بسم الله ونشربوا من ماء زمزم وندعو. سمعتني ولدي؟ ايش قلت لي نفطروا هنا في هذو البيتزيريا هنا خير لك. على بريمة. فيصل يبغي البيتزيريا اللي حدانا عند الدار تما. شو عجبك فيها هذيك بيتزا حمبو؟ عجبني فرماج دايب. فرماج دايب. ها هما كيعجبني. قلت لها نفطروا هنا برا انا ولدي. كاين واحد البيتزيريا شابين هنا، بالك تبدل. يعني راني شايفهم وداتني عندهم. كركو ابي غلام. لا راني شايفهم. راك شايفهم هادو اللي هنا في القطعة؟ وراني شابين البيتزيريا شابين تما. لا؟ شابين ما بصح. نبغي غير اللي من شيتكم. على بالك هيك. يبغي هذاك واحد توفيق فيصالو يبغي les pizzerias اللي حدا الدار اللي حدا جودير. سموها سناب شات ولا مش هاك سموها هذيك. ديك البيتزيريا. سناب شات هكا سمايل. مانيش عارف انا السمايل هادو les fast food هادو كل واحد عنده اسم في بالي، ولا fast good ولا مانيش عارف انا شنو. سناب شات في بالي سموها. كالكو انا عجبتني هذه، انا بغيت نفطر معاك فيها هذه، قلت انا je profite. تاع سوريا هذيك. كريسبي تاع سوريين. سوريين؟ تبغي الماكلة تاعهم تاع سوريين؟ كريسبي راه يقول لي فيصل من قبيلة هادو ما يبيعوش كريسبي هنايا؟ نشرو عليهم ندو معانا à emporter؟ ما يطيبوش. انا باغي نروح نمشي باش نقول لك عليه. واه علاه؟ بنروح من جيتنا نشوف كاع المطاعم كي جاية. توفيق راه فيصل رانا غير توفيق شكون خير. فيصل يحوس غير يوصل للدار، قال لك جيبها لي à emporter ما ناكلش. قلت له نفطروا هنا في هادو les pizzerias، كاين deux pizzerias هنا شابين. هذا راني شايفهم، ها راه وحده ها راه وحده. ما تاكلش عندهم. وهذا التقليدي، نضرب تقليدي هنا، نضربو هنا تقليدي، هذا ثاني كحالو تقليدي هنا. هذا مرسيدس فونتوم. كي كانت هذه مرسيدس فونتوم على دي، شوف toujours مرسيدس سبحان الله شو كي واقفة. شو كي واقفة. با با با. هذا يبيع التقليدي، هذا هنا في La Brimère هنايا يبيع الزفيطي ويبيع التقليدي. هذه الماكلة تاع بكري. تاع بكري. قال الماكلة تاع بكري فيصل. تقليدي تاع التقاليد تاعنا، عادات وتقاليد. هذا خير من هذيك الماكلة. ها؟ هذه الماكلة خير من هذيك الماكلة. او خير من البيتزا. بيتزا شبه جديدة. بيتزا غير تروح تضربها. بيتزا العجين ولا راه ما نفطروش فيها. في هذيك شفتها مالها. تعال شنو نقطعوا نروح. نروح نشوف حاجة. قودني. كازي موبل. حمتة حمير حرام. لا حمتة حمير حرام، bien sûr حرام. حرام، كاين غير تاع الجمل اللي حلال وتاع العود. ها؟ لا تاع حمار ثاني حرام. ما ندخلوش نفطرو هنا؟ شوف فيصلو هنا راسي وراسك. ايه ادخل. ندخلو؟ واه. ايه روح نفطرو هنا، ايه نفطرو هنا ودي هنا. شوف حاجة كريسبي نسقسي لك. كريسبي كريسبي. غادي نضرب حاجة. شوف. شوف. نشوفوا الموني ونشوفوا واش راك باغي دير. وغادي نفطرو. صعدوا les jus. دوك نسقسو على هذا كريسبي هذا اللي تحوس عليه جاي. ما نعرفش واش بنت، ما نشوف لك. voilà les pizzas هنايا، tacos، sandwich، burger. انا برك عندي همبرجر. واه واه تاكوس، واه تاكوس، واه بيتزيريا شابه هنا في La Brimère، décoration شابه. شوف حيه مستيكيه هاي هنا. دوك نشوفوا لا عندها des soupes ولا ندير des soupes ولا عكسو. Bah, si je donne du temps avec ma famille, d'accompagner tous les matins nos enfants à l'école, de les faire dîner, si je vous propose d'avoir un peu de temps de loisir, كاينين salle منا الناس بغات تجي تريح. de thérapeutique et de pouvoir aller sur les plateaux de télé pour parler. توفيق بغى فيصل بغى، راني غير توفيق توفيق فمي. فيصل راه باغي بغى poulet pané يجو هكاك مع sans frites. انا بديت سقسيتهم كش بغيت ناكل بيتزا وناكل هذا الخلوطه و les sandwichs وكش commandé. قلت لهم شحال عندكم comme soupe؟ قالوا لي كاين حريره. ديت وحده حريره، وحده بوراك، une salade. هذه غادي نفطروا انا ولدي هنايا مباشرة من la primaire. Décoration شابه. دوك ما بقات علينا نقرعوا الحريره كيفاش دايرة والماكله كيفاش دايره. راكم شفتوا معنا le menu. رانا علينا وصاحبي منا، انا في la primaire هنايا assorti مع فيستك تاع GTA، menu وفيستك تاع GTA راهم assortis كيركو. تاعي جات هنايا، البوركه تاعي جات، بسم الله. فيصل راه يقرا، كيسموه راه يقرا فيه crispy. راهم يوجدوا لها، mais ما دايريناش في المنيو، بصح قال لك نوجدوا لها. بسم الله. شابه با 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 Vraiment شابه حريره، vraiment شابه حريره. حريره هذه c'est une soupe، c'est une soupe شابه. بسم الله. واه حامي بوراك مليح، très bien. بسم الله. السلطة تاعي حضرت، لا لا حضر صح صحيح، انت دير لي بزيت زيتون. قادروا غير تاعك نتايا غير صالح فيصل. انا نضرب بوراك تاني vrai شباب عامر bien comme il faut. بالفرماج فاهم. Bon السلطة كديري زيت زيتون، ما ديريش سواء غادي نديرو على روماك على الزيتون. غادي نقول لها ما كاش الزيتون ولا ديري الزيتون، ما شفتهاش انا. On va non، ما كاش الزيتون. شوية زيت، شوية زيتون ولا عمي سلطة بلا زيتون خويا. عطاك 5 تاع العشية، فهمت؟ Oui، يقول له c'est ici، يدير une sieste هنايا. كلمو هضر مع واحد l'immigré، هضر مع l'immigré في الفرونسي، قال لها بابا غادي ياكل ويكمل وانت غادي قاعد تقارع. وعليكم السلام. طلع انا كملت حطيتي ما شاء الله حريره franchement شابه. ها هو الموني تاع فيصل وحضر وقال شوف هذا هو، وريني شوف. Oh très bon. هيا بصحتك خويا، كول حبيبي، بصحتك ولدي، الله يحفظك. لك تشرب ليموناد؟ jus ولا حاجة؟ عطيك كوك، عطيك كوكا. واه بيبسي بيبسي. حامية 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 حامية. بسم الله. حامي ما في خاطر، كل في خاطر. ميرسي خويا، صحيح. سيدي اكتب، شوف هذه شبه هذه، ها شبه. حامية شابة سلطة فيها الطون فيها، ها شباب عجبك؟ فيصل قال غير تاكل دوق بابا. عندي كيفه. Hop là، بسم الله. حنينة. Pas bon, hein. Ses propriétaires viennent Très bon. le 6 février. ثاني ذقت من هذا. Très bon. زيد un petit frite. زدت واحد دقيقة فريت.